الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى آخر الآية. رئيس الحفلة المؤقر وحضرات الحكم وإخواني الأحبة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: قضية فلسطين. أيها الإخوة، ما زلنا نسمع منذ مدة أطول عن أرض فلسطين القدس أنها تحت القوات الصهيونية، تعتدي على أهاليها وسكانها وتحاول السيطرة عليها بالقوة والحيلة. أرض فلسطين هي الأرض التي أم فيها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالأنبياء والرسل، ومن هنا عرج به من المسجد الأقصى إلى السماوات العلى. إن أهالي فلسطين ينتظرون رجلا مقوارا بطلا مقداما باصلا يحرر القدس من الأيام الظالمة الغاشمة. أيها الإخوة المؤمنون، لا بد لنا أن نهيئ نفوسنا لتحرير القدس من أيدي الطغاة البغاة الذين يريقون أنهار الدماء على أرض فلسطين. كم ظلما واعتداء يتعرض له أهالي فلسطين القدس، فإن أرض فلسطين تدعوننا وينظر إلينا نظرة عمل ورجاء، ولكن نحن مكبون على أعمالنا وأشغالنا، لا ننظر إلى قضايا الأمة المسلمة وإلى مشكلاتها وهمومها، وأعينها تفيض من الدمع، ليست لا راحة ولا طمأنينة. أيها الإخوان، أسألكم سؤالا يبكي رجال فلسطين القدس كذلك ولا نتوجه إليه، فالأسف الشديد القلق البالغ أننا منعمون في نوم الغفلة. أيها الإخوان، المسجد الأقصى ورقابنا، هذه الرقاب مستعدة أن تقطع في سبيل الله لنحمي هذا المسجد، ولا نترك هؤلاء القردة والخنازير وأبناء القردة والخنازير يدخلونه ليدنسوه. أين أبطال الأمة؟ أنادي أبناء الأمة الإسلام في كل بلد، الحكام والمحكومين، الرجال والنساء، الشيوخ والشباب، العرب والعجم، كل الأمة الإسلامية أي كما كانت في المشارق والمغارب، أناديها لتحميهم المسجد الأقصى. أيها الإخوان، إذا سرحنا أطرافنا في تاريخ أسلافنا وجدنا هناك صلاح الدين الأيوبي الذي كان رجلا باصلا فارسا مقوارا، كان يريق دماء اليهود وحرر أرض فلسطين القدس من الطغاة والبغاة والجنات الجبابرة. أيها الإخوان، علينا أن نكون مؤمنين حقا، تتوطد علاقتنا مع الله سبحانه وتعالى، ونعد من أنفسنا صلاح الدين الأيوبي وطارق بن زياد ومحمد بن القاسم الثقفي الذين غيروا مجرى التاريخ، أحدثوا ثورة في العالم كله حتى كانت لهم جولة وصولة من الشرق إلى الغرب ومن الغرب إلى الشرق. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عمر فاروق وبعد ذلك حسيب الرحمن فليستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل والأساتذة الفضلاء وإخواني في الله، تتعالى في هذه الأيام النداءات
وتتعالى في هذه الأيام النداءات والتحذيرات من انتهاكات اليهود لحرمة المسجد الأقصى المبارك ومدينة القدس بجواره، وتزداد المخاطر والمظالم يوما فيوما. فماذا فعل المسلمون في أنحاء العالم الإسلامي لهذه النداءات والاستغاثات؟ لقد نسوا هذا الواجب أو تناسوا، وجعلوا هذه المشكلة العصيبة التي هي مشكلة الأمة الإسلامية جمعا، جعلوها مشكلة عربية ثم قزموها إلى مشكلة فلسطينية محلية، ثم في هذه الأيام يحاولون الإجهاز على هذه القضية بجعلها مشكلة بين بعض الفصائل الفلسطينية مع اليهود. أيها الإخوة، إن المسجد الأقصى هو شأن كل من ينتمي لهذه الأمة، لأن تاريخ المسجد الأقصى هو تاريخ الأنبياء، وهو إرث الأنبياء قاطبة بدون استثناء. وهذه الأرض المقدسة فتحها الخليفة الثاني عمر الفاروق من أيدي المسيحيين في السنة 15 من الهجرة، وعاشت الأرض وساكنوها أسعد أيامهم حتى هجم الصليبيون عليها في نهاية القرن 5 من الهجرة، فقتلوا خيرة من فيها، حتى إنهم قتلوا في يوم واحد وداخل المسجد الأقصى أكثر من 70,000 رجل من العباد والزهاد والعلماء والأئمة والمجاورين. وبعد أكثر من 90 عاماً جاء السلطان صلاح الدين الأيوبي وأعلن الجهاد لإنقاذ القدس والمسجد الأقصى، فتم له النصر من الله. واستمر هذا الأمر إلى قرون، ثم احتلها اليهود والصهاينة مرة أخرى في القرن 20 الميلادي، وحولوا أزقتها إلى بديان تجري فيها الدماء، وقتلوا آلافاً من السكان في مذابح مروعة دون تفريق بين رجل وامرأة ولا بين صغير وكبير. لقد تجاوز الاستكبار اليهودي حدوده وبلغ طغيانه المدى، وسفكوا دماء الأطفال الرضع والشيوخ الركع والنساء العزل، ولم يكتف العدو بذلك فتجاوز طغيانه ووصل إلى حرمات المسلمين ومقدساتهم. لقد سالت عباد الله دموع المسجد الأقصى وهي تئن قائلة: وإسلاماه تطلب الغوث والنصرة مما يعانيه على أيدي اليهود المعتدين. يعيث بأرضنا قرد حقير. أكتفي بهذه الكلمات. حسيب الرحمن ووعده نظام الدين فليستعن. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أيها الأساتذة الأجلة وإخواني في الله، إن لبيت المقدس ومسجده الأقصى مكانة سامقة في ديننا ومنزلة شامخة في قلوبنا، فهو مسغى نبينا صلى الله عليه وسلم، ومنه عرج به إلى السماء، وصلى فيه إماما بالأنبياء، كما أنه أول قبلة للمسلمين، وإليه تعن قلوب المؤمنين، تضاعف فيه الصلوات ويتقرب فيه إلى الله بسائر الطاعات. درج فيه عليهم الصلاة والسلام، ورخصت من أجله دماء الشهداء. وقد جاء في بيان فضله آيات قرآنية وأحاديث نبوية تبين مكانته وفضله وتظهر منزلته وقدره. وقد جعل الله سبحانه وتعالى لبلاد الشام والمسجد الأقصى خاصة، جعل الله فضائل عديدة وخصها بخصائص فريدة وميزها بمزايا عديدة،
فهي الأرض التي قدسها الله وطهرها وعلى شأنها بين العالمين وأزهرها. وقال الله تعالى مخبرا عن موسى عليه الصلاة والسلام: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. وهي مهاجر خليل الله إبراهيم ولوط عليهما الصلاة والسلام، ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. وهي الأرض التي يكون الحشر إليها في قرب القيامة وينشر الناس عليها إذا قامت الساعة. فعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيت المقدس أرض المحشر والمنشر. إخواني في الله، ليست قضية القدس اليوم أمرا جديدا، بل وظلت مطمع اليهود والنصارى منذ التاريخ القديم. فقد عرر أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى من براثن العدو، ولكن المكايد ضد القدس والمسجد الأقصى لم تنتهي، وباتت الأهواء تراود النفوس المشبوهة بالاستيلاء عليها حينا لآخر. وقد تم الاستيلاء على القدس في القرن الخامس الهجري، وبعد مدة قام رجل غيور يسمى رجل بصلاح الدين الأيوبي بمقاومة هذه الأهواء الخبيثة والمكايد النجسة والحروب الصليبية، وأساق الهزيمة النكراء للصليبيين حتى لم تحرير القدس بذلك الدافع الإيماني. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله. نظام الدين وبعده فرحنا الله فليستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى آخر الآية. أيها الإخوة المؤمنون وحضرات الحكم، لولا أن للقدس قدسية كبيرة من خلال شهادة كتاب الله عز وجل الذي بدأ سورة الإسراء بقصة الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بورك وقدس حوله، وقد جعل الله تبارك وتعالى أول قبلة للمسلمين. أيها الإخوة الكرام، وليست قضية القدس اليوم أمرا جديدا، بل وظلت مطمع اليهود والنصارى منذ التاريخ القديم، فقد حررها أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه من براثن العدو. ولكن المكايد ضد القدس والمسجد الأقصى لم تنتهي، وباتت الأهواء تراود النفوس المشبوهة للاستيلاء عليها حينا لآخر. وقد تم ذلك الاستيلاء على القدس في القرن الخامس الهجري قبل بدء الحرب الصليبية التي قادتها أوروبا ضد العالم الإسلامي والقدس بالذات. فقد رمت أوروبا أفلاذ كبدها ملوكا وحكاما وقادت حروب إلى قلب العالم الإسلامي، وقد تم ذلك بإذن من الله تبارك وتعالى على يد القائدين الإسلاميين الكبيرين العظيمين، أحدهما نور الدين زنكي وصلاح الدين الأيوبي، اللذين أذاقا الهزيمة النكراء للصليبيين وقاتلاهم وانتقما منهم حتى تم تحرير القدس وتسليم المسجد الأقصى للمسلمين. أيها الإخوة، ولكن هذه الحروب الصليبية وإن كانت قد انتفأت شعلتها
وخمدت جزوتها لوقت ما، إلا أنها لا تزال تعيش في نفوس اليهود والنصارى. أيها الإخوة المؤمنون، المسجد الأقصى المبارك الميمون المشرف يعيش اليوم في سجون الاحتلال الصهيوني، وهو ينادي الأمة الإسلامية لكي ينقذوه من هذه القفزة النجسة، وهو يستصرخ الزمائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، ويطلب منهم النجدة فيما يريده العدو الصهيوني. إن هذا العدو اللدود الذي يتمنى انهدام المسجد الأقصى وتحولها إلى أنقاض لا قدر الله ولا حقق هذه الأمنية الخبيثة. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. يريد أن يبني في مكانه معبد باسم الهيكل السليماني لا قدر الله. أيها الإخوة المؤمنون، أكتفي بهذه الكلمة. سبحان الله. وبعده صلاح الدين الأيوبي فليستعين. أحمد الله استتماما لنعمته واستعصاما من معصيته واستسلاما لعزته، وأصلي وأسلم على إمام الأنبياء في الأقصى، سادات الأفاضل وإخوان البررة. نتحدث اليوم في هذه الحفلة الميمونة السارة حول الموضوع ينادي المسجد الأقصى. أيها المستمعون الكرام، الأقصى هو القدس لنا، هو العز لنا، هو الفخر لنا، هو المجد لنا، هو التاريخ لنا. لكن أحبتي في الله، والله إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، ولأن في كل ناحية من نواحي فلسطين وغزة قتل وذبح أبناؤنا تذبيح الخراف، بل لقد وضع الطفل على النيران ليشوى جسده أمام والده المسكين. وبعدما انتهى المجرمون من شيء ولده وطفله المسكين، قطعوا الطفل قطعا صغيرة وأجبروا والده تحت التهديد والتعذيب والوعيد، ثم أطلقوا عليه النيران فقتلوه. أيها الإخوة الأحبة، الأقصى ينادي ويستصرخ أن أختك التي انتهك عرضها وضاع شرفها فما زالت تصرخ عليك الآن، لكن انقطع صوتها وضاع أنينها وراح بكاؤها بعدما صرخت طيلة هذه الأيام. أيها الإخوة الأحبة، الأقصى ينادي ويقول: وإسلاما وإسلاما ومعتصما ومعتصما. ولكن أين المعتصم؟ ما ثم معتصم يغيث من استغاث به وصاح. ذبحوا الصبي وأمه وفتاتها ذات الوشاح وعدوا على الأعراض في انتشاء وانشراح. يا ألف ملايين، وأين هم إذا دعت الجراح؟ ما ثم معتصم يغيث من استغاث به وصاح. برك الدماء وأكوام الأشلاء تجسد الفجيعة، وتحت المأساة في كل مكان فلسطين. برك الدماء وأكوام الأشلاء. ولا زال المشاهدون من كل بقاع الدنيا قابعين في مقاعدهم يشاهدون هذه المسرحية الهزلية المحرقة. أيها المسلمون، طاردتني هذه الصور المؤلمة التي تحرق الأفئدة. هذه الصورة المؤلمة التي تحرق القلب، صورة هذا الطفل المسكين الذي لا ذنب له ولا جريرة إلا أنه ولد فوق الثرى الطاهر والأرض المباركة، فوق مصر الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وقام اليهود المجرمون الأنذال الذين لا يعرفون رحمة ولا شفقة. هيهات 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 أن يعرف اليهود ما هي الرحمة. أيها الإخوة، الأقصى ينادي ويئن ويستصرخ. تصوروا أن يموت أولادكم بين أيديكم بهذه الصورة التي تحرق الأفئدة. والله لقد نظرت إلى أطفالي بالأمس القريب، نظرت إليهم وتخيلت
أن قاذفة من قاذفات العدو اليهود قد سقطت على بيتي، على أهلي، على أولادي، فتمزقت أشلاء أطفالي أمام عيني وبين أيدي. والله عبثا حاضلت النوم. فأن للقلوب التي تعرف حقيقة الإيمان، فأن للقلوب التي ذاقت ولاء والبراء أن تعرف طعم النوم وصورة الطائرات والدبابات والصواريخ والمدافع التي تدك بيوت الفلسطينيين العزل الذين لا يملكون إلا إيمانا بالله. أيها الإخوة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلاح الدين الأيوبي وبعده محمد يزيد وسيم فليستعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فرئيس الحفلة المبجل وزملائي المحبين، إنه يسعدني أن أشكر الله تعالى على إتاحة هذه الفرصة الذهبية بمناسبة الرحلة العلمية. أيها الإخوة، هل تعرفون صلاح الدين الأيوبي الذي سطر للأمة عزا لا يمحوه الدهر وفخرا لا يذهبه القهر والظلم، أنه الناصر أبو المظفر صلاح الدين الأيوبي. صلاح الدين، وما أدراك ما صلاح الدين. صلاح الدين كان عادلا رؤوفا رحيما بالرعية، كثير الخير والوفاء. يقول فيه عماد الأصبهاني: بفتوح عصرك يفخر الإسلام، بفتوح عصرك يفخر الإسلام، وبنور نصرك تشرق الأيام. حرر الناصر أبو المظفر صلاح الدين الأيوبي المسجد الأقصى من أيدي الصليبيين بعد معركة حطين. يروى من نواسع تاريخنا المشرق والمجيد، كما نقل الإمام أبو شامة المقدسي في كتابه عيون الروضتين في أخبار الدولتين أن سبب تحرير صلاح الدين الأيوبي للمسجد الأقصى كتب إليه شاب أسير في بيت المقدس يتحدث فيها على اللسان المسجد الأقصى المبارك: يا أيها الملك الذي لمعالم الصلبان نكس، جاءت إليك ظلامة تشكو من البيت المقدس، كل المساجد طهرت وأنا على شرف أدنس. ثم كتب في آخرها: نشتاق لسماع الأذان في بيت المقدس. وصلت الرقعة إلى صلاح الدين الأيوبي وبل دموعه في خده. ومن ساعتها لما أراد، ومن ساعتها على نفسه لتحرير جيش كبير مهمته الأولى تحرير بيت المقدس. فلما انطلق صلاح الدين الأيوبي إلى بيت المقدس فوجد في رحابه على ما يزيد 60,000 رومي، كل واحد فيهم يرى أن الموت أسهل وأهون من أن يسلم المسجد الأقصى لصلاح الدين الأيوبي. بدأت المعارك والقتال وغنت سيوف المسلمين ورماحهم، حتى علم الروم أنهم يذلون لصلاح الدين الأيوبي. ودخل المسلمون فطلبوا منه الصلح، ودخل المسلمون المسجد الأقصى فوجدوه مدنسا بالخنازير والقاذورات، فبكوا بكاء وشرعوا في تطهيره وفي نزافته. وكان الواحد فيهم يغسل جدران المسجد بالدموع التي تسل على خده ويقول: غلب السرور علي حتى أنني من عدم ما قد يسرني وأرقاني. بعد تحرير بيت المقدس حان وقت الآذان. أذن المؤذن: والله أكبر الله أكبر. فبكوا المسلمون لأنهم حرموا من سماع الآذان لسنوات طويلة، وظلت القدس محررا بأيدي المسلمين. أيها الأفاضل، وحينما ابتعد المسلمون عن دينهم ضاعت القدس مرة أخرى بأيدي الصليبيين. عذرا يا صلاح الدين وألف عذر، أنت الذي تركت الفرنجة القدامة من أيدي الصليبيين، أنت الذي تركت الفرنجة والقدامة والمصر والعراق، أنت الذي حررت دمشق والقدس من أيديهم، وقد قلت قولتك المشهورة: لم يرجع إليها ما دمنا رجالا. عذرا يا صلاح الدين وألف عذر.
أكتفي بهذه الكلمات. محمد وسيم وبعده أسجد كمال فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبه نستعين، أما بعد، فحضرة رئيس الحفل المبجل والحاضرين الكرام والعلماء الأجلاء، في هذه المناسبة الغراء إني أريد أن ألقي عليكم خطبة وجيزة بعنوان بقعة الإسراء والمعراج. إنه لا بد أن نبدأ بما بدأ الله تبارك وتعالى به. قال الله عز وجل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وقال الله عز وجل بلسان موسى عليه الصلاة والسلام: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى بقعة من الجنة فلينظر إلى بيت المقدس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها السادة الأفاضل، إن بقعة الإسراء والمعراج بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين، بقعة مرتبط بها تاريخنا المشرق، بقعة أسري بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى سدرة المنتهى. ومما لا مرية فيه أن بقعة الإسراء والمعراج هي أرض القبلة الأولى، هي ثالث المساجد. بقعة الإسراء والمعراج هي مسكن الأنبياء والرسل. بقعة الإسراء والمعراج هي أرض بمأمن من فتنة المسيح الدجال. بقعة الإسراء والمعراج أرض المحشر والمنشر. بقعة الإسراء والمعراج أرض الطائفة المنصورة. بقعة الإسراء والمعراج هي أرض نزول عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام. بقعة الإسراء والمعراج هي أرض الرباط والجهاد. بقعة الإسراء والمعراج هي أرض مسرع المسيح الدجال واستثاث اليهود، ومما لا شك فيه أنها قطعة من الجنة. ولكن هذه البقعة التي احتلها الغاشمون الظالمون، احتلها الباغون الكافرون، احتلها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. ومن المهم أن الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلتهما إسرائيل الغاشمة الظالمة الجابرة الجائرة. إنها تبذل قصارى جهودها لهد القدسية من الأرض المقدسة. لم يكتفي بهذا أن الحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية اللئيمة تمهد السبل لإهانة تقدسها ولتحقيق هذا الغرض المشؤوم، تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ حتى الجنين. أيها الإخوان، إن الأرض المقدسة تناديكم بأعلى صوتها: أين العلماء الغيرون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة؟ أيها الإخوان، قوموا من سباتكم العميق ورابطوا ثغوركم. هكذا تنامون وتكاسلون وتعارضون فيمكن أن يهاجمكم العدو تباعا وتواليا بلادكم الإسلامية. أكتفي بهذه الكلمات. أسجد كمال وبعده أبي فيصل فليستعد. حامدا ومصليا، أما بعد. رئيس الحفلة، أساتذتي وأحبائي، أرض الإسراء والمعراج أرض مباركة مقدسة، أرض النبوات وأرض المسجد الأقصى، وهي
أرض مأمونة من فتنة الدجال، فلا شك أنها قطعة من الجنة، فقد جاء في سنن أبي داود عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى بقعة من الجنة فلينظر إلى بيت المقدس. إخوان، إن مؤرخي العرب قسموا العرب في 3 أقسام: العرب البائدة، العرب العاربة، العرب المستعربة. والعرب البائدة الذين هلكوا وبادوا، والعرب المستعربة هم ذرية إسماعيل عليه الصلاة والسلام الذين سكنوا في أرض الحجاز. والعرب العاربة الخالصة هم أولاد قحطان الذين سكنوا في أرض اليمن والشام. فالواقع أن إبراهيم عليه الصلاة والسلام أسكن ابنه إسماعيل عليه الصلاة والسلام في أرض الحجاز، وابنه إسحاق عليه الصلاة والسلام في أرض الشام بما فيها من فلسطين. فاتضح أن أرض فلسطين هي للمسلمين لا لليهود، ولكن اليهود يدعون أنها لهم. أيها الإخوة، لا يعرف بالضبط متى سكن الإنسان أرض فلسطين، ولكن الكثير من الإشارات تدل على أن أول من سكن فلسطين هم مجموعة قبائل تدعى بالنطوفيين في القرن ال14 قبل الميلاد، ولهم آثار تدل عليهم، ولكن لا يعرف أحد من هم وما أصلهم ومن أين جاءوا، إلا أنهم أصحاب أقدم آثار اكتشفت فيها حتى الآن. في القرن الثامن قبل الميلاد وجدت آثار تشير إلى قرية أريحة التي تعتبر أقدم مدينة في العالم. وأول آثار ثابتة واستقروا في فلسطين تعود إلى الكنعانيين والآموريين أيضا، وهم قبائل عربية دخلوا فلسطين من جزيرة العرب، وهذا ثابت في تاريخ فلسطين. أما اليهود فلم يكن لهم ذكر ولا نصيب في هذا التاريخ، ولكن اليهود يدعون أنها لهم، وقد خرجوا من كنعان وتاهوا في ميدان التيه. الله سبحانه وتعالى قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. إخواني، إن قضية المسجد الأقصى ليست قضية إقليمية أو وطنية، بل إنها قضية إسلامية، وقد مر على السيطرة على المسجد الأقصى أكثر من 40 سنة، والمسجد الأقصى تحت الاحتلال الصهيوني يئن ويستغيث ويطلب النصر من أولي الغيرة والإيمان، ويقول بلسان حاله: فتحني عمر بن الخطاب وحررني صلاح الدين الأيوبي، فمن الآن فمن الآن فمن الآن. أخيرا إخوان، المسجد الأقصى هي أمانة في عنق أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فكل مسلم عليه إثم ووزر وحمل حتى يتحرر القدس أو ديار المسلمين. أكتفي بهذه الكلمات. أمير فيصل وبعده عمر فاروق. فيما أظن أن الموضوع هذا مهم جدا، قضية فلسطين وما تعاني الأمة الإسلامية في أرجاء المعمورة، فأرجو أن نوسع في الموضوع ونترك لكل طالب المساهم المشارك في هذا أن يدلي بدلوه ما شاء المتعلق بالموضوع، فلا نحدد 4 دقائق أو 3 دقائق أو 5 دقائق إلى 7 دقائق. إلى 7 دقائق فليتفضل كل طالب، فله مجال متسع أي يتحدث إلى 7 دقائق، ما في مشكلة. أما يمكن المساعدة الشعرية يمكن نؤجل للغد أو نؤخر إلى حيث إن شاء الله، ما في مشكلة إن شاء الله. فليتفضل. أنا
كرئيس لهذه الجلسة أقول ذلك، لا أستشير منكم وإنما أقول لكم ذلك وأمركم بذلك. فصل 7 minutes. نعم تفضل، ما ينتهي بكل حماس وبكل نشاط. نحن نستمع إليك، ما جينا إلا نستمع إلى هذه الأحاديث. تفضل، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها الإخوة والسادة، بهذه المناسبة السارة حديثي معكم اليوم فلسطين معدن الأنبياء ومدفنهم. إخوتي في الله، الحقيقة الكبرى والقضية العظمى التي ينبغي أن ترسخ في عقول وأذهان وقلوب بل وتفكير المسلمين، والتي لا ينبغي التهاون فيها أو إغفالها والذهول عنها تحت أي ظرف، أن أرض المقدسة الطيبة المباركة هي قضية أمة بالكامل، لأنها مرتبطة ارتباطا وثيقا برسالة السماء في بداية الزمان ووسطه وآخره، كما أخرج البخاري ومسلم من حديث أبي ذر رضي الله عنه عندما سأل النبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أي مسجد وزع في الأرض أول؟ قال: المسجد الحرام. قال: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. إخواني، في ذلك إشارة إلى أن الأرض المقدسة المباركة ارتبطت ارتباطا قويا برسالة السماء في بداية الزمان، ثم تتابع أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام بواجب الدعوة إلى الله تبارك وتعالى على هذه الأرض، وعلى تلك الأرض المباركة المقدسة أقام داود عليه الصلاة والسلام خلافة إسلامية على منهاج النبوة ومملكة على التوحيد، وكانت عاصمتها بيت المقدس، وبيت المقدس ما فيه شبر إلا وقد صلى عليه نبي مرسل أو قام عليه مقرب. إخوتي في الله، فلماذا لا تكون تلك الأرض المباركة المقدسة قضية أمة وفيها مسرى نبينا صلى الله عليه وسلم، وصلى فيها نبينا عليه الصلاة والسلام إماما بجميع الأنبياء، وهي مهبة الأنبياء ومعدنهم وقبورهم فيها، وفلسطين هي ملجأ ومأوى ومهجر الأنبياء الذين أوذوا واضطهدوا من أقوامهم، فقد هاجر إليها أبو الأنبياء إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ونبي الله لوط من العراق، وكذلك هاجر موسى إليها من مصر. وفيها يحسم السرى مع الباطل ويقتل المسيح الدجال، وهي أرض المحشر والمنشر. لكن يا إخواني، الأرض المقدسة وبلدها العريق احتلتها إسرائيل غاشمة ظالمة، إنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى، وإنها تعكف على هتك أعراض النساء، وعملا بخباثتها التاريخية المشهورة التي ناداهم بها القرآن الكريم فقال: كونوا قردة خاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهل صوتها، فيقول: أين العلماء الغيوظون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين الأصحاب المحمديون؟
أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وبلائها وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا بزينتها وبريقها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. فيا إخواني، أنتم أخلاف هذه الجماعة الباهرة، أنتم وارث الأسلاف الغيورين الذين أقظ مضاجعهم وهن الشريعة وشعائرها. فكيف تشاهدون يا إخواني؟ فكيف تشاهدون هذه الإهانات بأعين رؤوسكم وتنامون نوما سباتا نوما عميقا ولا تتدفق فيكم الحماس والغيظة؟ يا إخواني، هكذا تنامون وتتكاسلون، هكذا تغافلون وتعارضون، فيمكن أن يهاجمكم العدو تباعا ومسلسلا بلادكم الإسلامية واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا إخواني ويا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم، وإلا يتسرب عدوكم اليقظ في صفوفكم ولا يمكن لكم الإخراج أبدا، كما كان القبض اليوم على المسجد الأقصى وعلى بعض الدول الإسلامية وأنتم ترون حسرة وندامة. وفي الأخير ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين. أكتفي بهذه الكلمات. عمر فاروق وبعده محمد أنس فليستعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي وعد الله وهم على ذلك. أيها السادة الكرام والأساتذة الأجلة، موضوع حديثي معكم اليوم انتفاضة الأقصى والمسلمين. يا أيها الإخوان، تشهد أرض فلسطين منذ زمن بعيد ظلما واجتهادا خارقا للعادة، وهو يبكي الإنسان الغيور دما ويجعل الحليم حيرانا ويجعل الألسن خرسا والآذان سما، فضلا عن المسلمين العرب الذين ينتمون إلى هذه الأرض وطنيا وقديا. وقد اهمرت هذه الأرض بدماء الشهداء الزكية ما بين أطفال رضع ونساء عفيفات وشيوخ معمرين ومرضى أهلاس المستشفيات، ما عدا السكان المواطنين الآمنين والمجاهدين البواصل منذ أكثر من 70 سنة. وقد استرى هذا الموضوع انتباه العالم والإعلام العالمي حينما دافع أبطال حركة المقاومة الإسلامية عن بلدهم في 7 أكتوبر سنة 23 و2000 للميلاد بغارات وهجمات برية وبحرية وفضائية معا حتى اخترقوا الحدود الإسرائيلية والهقوا الآر والشنار بالعدو اللدود الذي كان ولا يزال غصة في حلقومهم، ودخلوا الأراضي المحتلة المغتصبة نحو 40 كم في داخل إسرائيل، الواقع الذي أثار زجة كبيرة. إخواني في الله، وقد سمى أبطال فلسطين هذه المقاومة طوفان الأقصى، فإن طوفان الأقصى قد نال في تاريخ المقاومة وتحرير فلسطين نجاحا كبيرا، ولا يزال هذا النجاح يبلغ منتهاه ويحصد النتائج السارة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي وعد الله وهم على ذلك.
والمراد من وعد الله هو فتح هذه الأرض وإنقاذها من الأيدي الآثمة. يا أيها الإخوان، فقضية فلسطين هي قضية إسلامية، ليست هي قضية وطنية ولا قومية، بل هي قضية إنسانية. وكل من له نصيب من العقل والبصيرة يشهد بكل ما في الكلمة من معنى أن المسلمين العرب أولى بهذه المنطقة، لأنهم أقاموا فيها قبل اليهود بفترة زمنية طويلة، وأنهم أولى منهم بأنبيائهم، وأن ما يفعل بهم الصهاينة من الاعتداءات يشير إلى أن موعدهم للهلاك قريب. وهذه حقيقة أن الظلم كلما اشتد انتهى، وأن الظلام إذا أسفر الصبح الصادق وأشرق النور وضيع، وإذا كان هناك إمهال من الظالمين فليس ذلك خيرا لهم، بل إنما يملي لهم ليزدادوا إثما. وقد مر اليهود في تاريخهم بجرائمهم الوقحة مرتين بمراحل صعبة، ولعل هذه المرحلة مرحلة ثالثة. يا أيها الإخوان، انتفاضة الأقصى وتحريره لا يمكن إلا بالإيمان القوي بالله والإيمان بالله مع الأسباب المادية المصلحة، وقد تصلح بذلك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقد فتح القدس حسنة 16 عاما من الهجرة، وقد حرر السلطان صلاح الدين الأيوبي بهذا السلاح. يقول الشاعر العربي: هاتي صلاح الدين ثانية فينا، هاتي صلاح الدين ثانية فينا، وجددي حدينا أو شبه حدينا. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. محمد أنس، وبعد ذلك نسيم أخضر فليستحي. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ناصر المجاهدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد المجاهدين. وبعد، أساتذة الأكارم وإخواني في الله، هل تعرفون شيئا عن طوفان الأقصى؟ اعتبرت بعض الجهات المغرزة طوفان الأقصى انتحارا وقتلا للأنفس والأرواح، لكن إذا درسنا هذا الموضوع عرفنا أن طوفان الأقصى كان هو نداء اليوم وساعة اليوم وجهاد اليوم. وكيف كان ذلك؟ وقد احتلت إسرائيل أرض الفلسطينيين، بل هو أرض الإسلام والمسلمين، وقد اعتقلت إسرائيل من سجونها من الفلسطينيين، وفيها أبناء وفيها شبان وفيها نساء وفيها أطفال، فكيف لا يستحقون أن ينقذوا إخوانهم وأخواتهم من أيدي الجاسمة الآثمة؟ تشهد أرض فلسطين منذ زمن بعيد ظلما واعتداء واجتهادا خارقا للعادة، وهو يبكي الإنسان الغيور دما ويجعل الحليم حيرانا ويجعل الألسن خرسا والآذان صما. وقد احمرت هذه البلاد بدماء الشهداء الزكية ما بين أطفال ورزع ونساء عفيفات وشيوخ معمرين، وفيها مرضى أحلاس المستشفيات، بين معد السكان المواطنين الآمنين المجاهدين منذ أكثر من 70 سنة. وقد اهتزت الدنيا، وقد استرعى هذا الموضوع انتباه العالم حين دافع أبطال هذه الحركة المقاومة الإسلامية، في 7 من أكتوبر سنة 23 و2000 من الميلاد بغارات وهجمات برية وبحرية وفضائية معا.
ويقول كل ساكن من سكان فلسطين: نرى المشافي تخصف ونرى أشلاء الأطفال، فاليوم يوم الملحمة، لا رأفة بالمجرمين ولا مرحمة. قسما برب الكون من خلق الورى، قسما برب الكون من خلق الورى، نار الحروب تسعرت وتلهبت وقلوبنا من غيرها تتسعر. يا أبناء الشياطين والطاغوت والإبليس، يا ابن الشياطين والطاغوت والإبليس، إنا سنترككم إن شاء الله حتى انفتا بتا. يا أبطال فلسطين سارعوا إلى الجهاد، لأن اتفق أبناء الشياطين والطاغوت والأكاسرة والقياصرة والجبابرة والنماردة والفراعنة الشداد حتى اخترقوا البلاد، حتى اخترقوا حدود الإسرائيلية وأحلقوا العار والشنار بالعدو اللدود الذي كان لا يزال غصة في حلقومهم، غصة في حلقومهم. وقد سمى أبطال فلسطين هذه الحركة طوفان الأقصى، فإن طوفان الأقصى قد نال نجاحا كبيرا، وإن شاء الله هذا النجاح لا يزال هذا النجاح يحصد النتائج السارة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي عباد الله. فالمراد من بعد الله هي فتح هذه الأرض من الأيدي الجاسمة. أكتفي بهذه الكلمات. نسيم مقتل فوعده محمد طالب فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد بن عبد الله الأمين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. رئيس هذه الحفلة وأساتذتي المبجلين وإخواني الأعزة، موضوع حديثي معكم اليوم: القدس أمانة في أعناق المسلمين. فيا أيها الإخوة، إن أرض فلسطين تحمل في طيها ميزات بارزة وخصائص عظيمة، وهي أرض مقدسة مباركة مطهرة في العالم كله، وهي أفضل وأزكى بلاد بعد الحرمين الشريفين، وهي قطعة جليلة وبقعة مباركة للغاية. ووقعت فيها قصة معراج النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وهي فلذة أكباد المسلمين، ويسافر إليها من كل فج عميق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. فيا أيها الإخوة، إن قضية فلسطين تمر بأخطر اللحظات وأشد الحالات، وإن اليهود الغاشمين الظالمين المتكبرين الإرهابيين الذين قبضوا على المسجد الأقصى وعلى أرض فلسطين قسرا وجبرا من مدة مديدة وأزمنة عديدة، وهتكوا عزه هتكا شديدا، واعتدوا على شرفه، ومنعوا المسلمين عن عبادة الله سبحانه وتعالى فيه، وقتلوا ألوفا من المسلمين ومن الشبان والفتيان والرجال والنساء، والعالم في سكون وهدوء وطمأنينة. فأين المتشدقون بحقوق الإنسان؟ وأين المتحدثون عن احترام المقدسات؟ وأين المتكلمون بتقديس المرأة والأطفال؟ فيا أيها الإخوة، القدس تنادينا، القدس تنادينا يا أمة الإسلام ويا أيها العالم العربي، أين غيرتكم الإيمانية؟ وأين حميتكم الإيمانية؟ وماذا ستقولون أمام ربكم إذا سألكم عن امرأة اغتيلت وطفل يتيم قتل وفتاة أغصبت
ولا تزول أقدامكم حتى تسألوا عن هذه الأرض المقدسة. وإنما المؤمنون إخوة، فأين الأخوة الإسلامية؟ وأين الحرص على نصرة المسلمين والإسلام؟ وأين حق المسلم على المسلم؟ فيا أيها الإخوة، فنحن نقول يا أرض فلسطين ويا أهل فلسطين، لا تنتظروا لأي أحد، ولا تنظروا إلي نظرة رحمة وإعانة، ولا تطلبوا منا أي شيء. نحن كمثل مجوف نخب هواء، نحن كمثل جثة ليس فيها روح، وكمثل جسم ليس فيه قلب يتدفق ويشتعل، ونحن كمثل الأرض القاحلة المجدبة التي لا تصلح للزراعة، ونحن كمثل السحابة السوداء التي لا تمطر. يا أهل فلسطين، لقد استثمنتم ذا ورم ونفختم من غير ذي ضرب. فيا أيها الإخوة، فيا أهل فلسطين ويا أرض فلسطين، لا تخافوا ولا تحزنوا ولا تقلقوا ولا تسعجوا من تدابير اليهود ومن مكايد القردة والخنازير. إن الله معكم، إن الله معكم، وحقا سيزول عنكم الظلم والاحتلال. لو اجتمع الإنس والجن على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك. وأبناء القردة والخنازير راحلون وأنتم باقون إلى يوم يبعثون، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. فيا أهل فلسطين، صابروا ورابطوا وتكابدوا المآسي والآلام، ونحن ننتظر لصلاح الدين الأيوبي. فمن أين يأتي صلاح الدين الأيوبي؟ نحن نأكل الحرام ونشرب الشراب ونأتي الفواحش ونرتكب جرمات والكثيرة، فمن أين يأتي صلاح الدين؟ ولذا علينا أن ندعو الله سبحانه وتعالى دعاء خاصة. ويا أهل فلسطين، صابروا ورابطوا، فإن النصرة والتمكين والفوز والفلاح لدين الله سبحانه وتعالى. أكتفي بهذه الكلمة. محمد طاهر وبعده نظير كفيل فليستعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونسأله حسن الخواتيم، والصلاة والسلام على نبيه المرسل المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من يخذلهم حتى يأتي أمر الله. موضوع حديثي معكم اليوم تحرير فلسطين والطائفة المنصورة. رئيس الحفلة المبجل والأساتذة الأجلة وإخواني في الله، إن أرض فلسطين هي الأرض المقدسة، أرض الأنبياء الذين نحن المسلمين أحق بهم من كل من يدعي اتباعهم، فنحن أحق بموسى من اليهود المغضوب عليهم، وأحق بعيسى من النصارى الضالين. كما جاء الحديث في باب صوم عاشوراء، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لليهود: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ فقالوا: هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فيه فرعون وقومه، فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن أحق وأولى منكم بموسى،
فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. إن أرض فلسطين هي ميراث الأجداد ومسؤولية الأحفاد، هي معراج محمد وعهد عمري فتحها المسلمون بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم ب6 سنوات وحكموها قرونا طويلة، ثم احتلها الصليبيون فأخرجهم المجاهدون بقيادة صلاح الدين، ثم احتلها اليهود في عصرنا هذا، وأكد قوادنا أنهم لن يخرجوا إلا بالجهاد. أيها الإخوة الأحبة، حديثنا اليوم عن فلسطين التي يدمى جرحها كل يوم، فماذا فعلنا لها وماذا قدمنا من التضحيات؟ هل أدينا أقل الواجبات؟ أيها الإخوة الأحبة، إن كل هذه التناقضات ليست غريبة على الإسلام والمسلمين، فاليهود والنصارى لن يرضوا عنا حتى نتبع ملتهم ونسير في ركابهم ونخضع لقراراتهم. كل ذلك لا يستغرب على من أضله الله وغضب عليه ولعنه. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: أو قلة نحن يومئذ؟ فقال: لا، بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. يا أمة الإسلام ويا أمة الجهاد، إذا اتقينا الله واتبعنا القرآن وأخذنا بأسباب النصر فسيجعل الله لنا مخرجا وسينصرنا على أعدائنا. والدليل على ذلك ما نجد من الأحاديث النبوية، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من يخذلهم حتى يأتي أمر الله. فالطائفة الناجية المنصورة المذكورة في الحديث إنما هي طائفة متمسكة بالإسلام المصفى المحض علما وعملا ظاهرا وباطنا، تقوم بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لا تلتفت إلى أقوال المخالفين ولا تضرها راجيف المنافقين والخاذلين، ولا تأخذها في الله لومة لائم، وهي جماعة واحدة لا تقبل التعدد والتشطير ولا الانقسام والتجزئة. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله. قال كفيل، وبعد ذلك محمد انتخاب فليستعد. نحمدك يا رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. رئيس الحفلة المؤقر، حضرات أصحاب الحكم، أساتذة الكرام وإخواني العظام، أولا أحييكم بتحية الإسلام، فهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع خطبتي معكم اليوم المسجد الأقصى، فضله ومكانته وانتماء المسلمين إليه. أيها الحاضرون الأجلة، لقد أحب الله تعالى من خلقه واصطفى ما شاء من الرسل والأنبياء والبلاد والبقاع، وهذه حكاية مكان قدسه الله وشرفه وعظمه وكرمه، إنه المسجد الأقصى وقدسه المقدس، وإرث الأمة الخاتمة الذي يسكن قلب كل مسلم ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بلفظ التقديس والأرض المقدسة. إن المسجد الأقصى مسجد عظيم مبارك
له مكانة عالية في نفوس المسلمين ومنزلة رفيعة في قلوبهم، وهو مسجد قد خص في الكتاب والسنة بميزات كثيرة وفضائل عديدة وخصائص جمة تدل على رفيع مكانته وعظيم قدره. أيها الإخوة الحضور، إن المسجد الأقصى له المكانة الكبرى في الإسلام بعد الحرمين الشريفين، فهو ثالث الحرمين الشريفين وقبلة المسلمين الأولى، وهو منتهى إسراء سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو بداية المعراج إلى الملأ الأعلى، وهو فوق ذلك كله المسجد الذي شرفه الله وبارك حوله، كما قال الله سبحانه وتعالى في مستهل سورة الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. أيها المستمعون الأكارم، من فضائل المسجد الأقصى أنه أحد المساجد الثلاثة المفضلة التي لا يجوز شد الرحال بنية التعبد إلا إليها، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. ومن فضائله أنه مسجد في أرض مباركة، لأنها مدفن الأنبياء والرسل، حتى قيل 10,000 نبي قد دفن في هذه الأرض المقدسة. أيها المستمعون، إن أرض المسجد الأقصى هي أرض المحشر والمنشر، فعن ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قلت يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس، قال: أرض المحشر والمنشر. إنها أرض مقدسة، لذلك لا يمكن للمسلمين أن يتركوها أبدا. والمسجد الأقصى مقدس ومبارك لنا. لقد كان للمسلمين دائما علاقة بالمسجد الأقصى، وحتى اليوم المسلمون لن ييأسوا من المسجد الأقصى، لأن الأقصى لنا، وإذا حاول أحد أن يأخذه سنصبح أمامه جدارا حديديا، ومن يمسه سنقطع يديه. واليوم المسجد الأقصى في أيدي اليهود، لكننا سنحررها إن شاء الله. والله إخواننا الفلسطينيون يضحون بأنفسهم وأموالهم كل يوم، فالمسجد الأقصى لا يزال لنا وسيقوم لنا إن شاء الله. والمسجد الأقصى في قلوبنا وفي قلوب المسلمين جميعا، ونفتخر بهذا المسجد التاريخي فخرا بهيجا، ولسنا فحسب، بل أطفالنا يفتخرون به، وشباننا يعظمونه، والشيوخ منا يكرمونه، حتى كل من يؤمن بالله فهو يحبه. أيها السادة الحضور، ألم يكفيكم أن كثيرا من المسلمين عاشوا من أجله عمرهم المبارك لتحريره وحفظه من مكر اليهود والنصارى، حتى ضربوا لنا أمثلة قيمة للتعظيم والتقديس وآثروه على أنفسهم وأموالهم. نعم، أذهاننا سخيفة وعقولنا قليلة ناقصة، لكن كيف ننسى مجهودات صلاح الدين الأيوبي للأقصى، وكيف نخرج من قلوبنا فضلة عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ من الممكن أن نغفل عن كل شيء إلا تاريخنا المجيد، فهو حي نام في سؤيداء أفئدتنا. أيها الإخوان، إن علاقة المسلمين بأرض بيت المقدس علاقة عميقة جدا ومرتبطة بالتاريخ الإيماني، فقد كانت أرض فلسطين مركز الإخلاص والمحبة لأهل الإيمان منذ البداية، لأنها مسكن ومقام وموضع النبوة. أيها الشبان، إن المسجد الأقصى اليوم في أيدي ثلة من اليهود الغاشمين المحتلين، فعلى الأمة المسلمة الدفاع عن الأقصى، وهو أمانة في عنق كل مسلم
وبذل الجهود في سبيل ذلك مطلوب وواجب ديني، ونصرة إخواننا في فلسطين كذلك من واجباتها الدينية. أسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يرد الأقصى إلى المسلمين، وأن يكتب لنا فيه صلاة قبل الممات، وأن يقهر الصهاينة المعتدين ومن على شاكلتهم من المجرمين، فيومئذ سنفرح بنصر الله العزيز. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذا آخر مساهم لهذا البرنامج. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل، وحضرات أصحاب الحكم، أساتذة الأجلة، وإخواني الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم بهذه المناسبة الكريمة البهيجة المسجد الأقصى، فضله ومكانته وانتماء المسلمين إليه. أيها الإخوة في الله، إن قضية فلسطين ليست قضية وطنية أو قومية، وليست قضية إقليمية أو محلية، وليست قضية فلسطين وأهل فلسطين، بل إنها قضية إسلامية خالصة، وقضية دينية جامعة، وقضية المسلمين أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها. وارتباط الأمة الإسلامية بهذه القضية المباركة ليس ارتباطا انفعاليا عابرا ولا موسميا مؤقتا، بل هو ارتباط عقدي، لأن الله سبحانه وتعالى قد ربط بين المسجد الحرام والمسجد الأقصى، ووطده بصلة قوية بينهما بهذه الآية الكريمة: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. فكأن المسجد الحرام والمسجد الأقصى متلازمان، لا يمكن أن يفصل بينهما ولا يفرط في أحدهما، فإنه إذا فرط أحد في أحدهما أوشك أن يفرط في الآخر. أيها المستمعون الكرام، المسجد الأقصى المبارك مسجد ثان وضع لعبادة الله تعالى في الأرض، كما ورد في الحديث الشريف عن الصحابي الجليل أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أولا؟ قال: المسجد الحرام. قال: قلت ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. والمسجد الأقصى المبارك هو القبلة الأولى للمسلمين، حيث صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه الكرام متوجهين إليها قبل الهجرة ب3 سنوات، وبعد هجرتهم إلى المدينة 16 شهرا، وهو مصرى نبينا صلى الله عليه وآله وسلم، حيث صلى رسولنا الأكرم بإخوانه الأنبياء والمرسلين. ومن هنا كان عرج به إلى السماء، وهو أحد المساجد الثلاثة التي تشد إليها الرحال، كما جاء في الحديث الشريف: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد:
لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. أيها الإخوة في الله، إن قضية المسجد الأقصى أو قضية فلسطين هي قضية المسلمين الأولى، هي قضية الإسلام والقرآن. لا يجوز للأمة الإسلامية أن تدع هذه القضية دبر أذانها أو وراء ظهرها. تفرض هذه القضية الإسلامية الحساسة على الأمة الإسلامية أن تهب لتدافع عن مقدساتها، لتدافع عن حرماتها، لتدافع عن دينها وشعائرها، وتبذل أقصى جهودها لتحريرها من براثن الصهاينة. ولا تمكن مقاومة هؤلاء الصهاينة إلا بالقوة الإيمانية والقوة الجهادية، وبالانتفاضة التي لفتت أنظار العالم شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. يجب أن تكون هذه الجهود الطيبة أقوى مما كانت. إخواني في الله، نرى إسرائيل مع قلة عددها مجتمعة القلب، مجتمعة الفكر، ومجتمعة العزم، ونحن مع كثرة عددنا متفرقون متقاتلون. واليهود شر خلق الله مجتمعون، وهم أصحاب قوة وبأس شديد، ونحن متفرقون فصرنا أضعف خلق الله في الأرض. ومع ذلك لا تخلو هذه الأمة من رجال صادقين وشبان محبين للشهادة، يسعون إلى سبيل الموت فرحين باسلين منشدين قول الشاعر: ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، قد نجد بين أظهرنا عميد كلية اللغة العربية سعادة الشيخ الأستاذ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه، فنرحبه ترحيبا حارا بعواطف جياشة. الآن نلتمس من فضيلة أستاذ الحديث بدار العلوم التابعة لندوة العلماء أن يشرفنا بكلماته النافعة بمناسبة هذا البرنامج. الشيخ عبد الرشيد الندوي حفظه الله.